ما تدوم إليه ما ون تدوم سومت إليك ميسيتي الله ربي يجتبي يجودني مرة جدينه إليه كما قلت تريد تري مرة من يشاء يجودنا مرة فلني مرة ويهدي يجودني كجرت جديني إليه يجود كما يسا كما تريدتي من ينيب نما قلتي دي بياتي نما قلتي دي بياتي هايا بسم الله مقا ربي أولانيتين درقار صفتا حالانتينين إيغلا واني مقا ربيتين أبان أصول الثلاثة خائر إيغاليف ابتداء بكتاب الله عز وجل كتاب ربي أولانيت هدموف فالله جل وعلا حين بدأ سورة الفاتحة بدأ بسم الله الرحمن الرحيم وقو فاتحة دري إيقلوا بسم الله الرحمن الرحيم إيقل أما واقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم إرقى ربي جل ديمو دافي هذا النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يرسل الرسالة ورقاتك بالرئيسي يرقو فدي بسم الله فيكتب رسالته بسم الله الرحمن الرحيم جاء كتب حتى قالت المشركون والله لا ندري ما الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم يتكتب دخنا بينه ولكن اكتب كما كنت تكتب أول أكاد أبدو كتب بسمك اللهم دام بالرئيسي جاني هيا خنا مليس حديث الراجرة مقا ربيتين حالان كنين غرغر صفتوتيني كتاب كنا قرؤوسا إيغلاسي الشيخة حالان كتاب كنا مقا ربي ولانيتين غرغر صفتنا بربادا تيني قراسي سوسا إيغلا أنا حالان مقا ربي ولانيتين غرغر صفتا تيني بريسو كتاب كنا إيغلا أبا كتاب وصول الثلاثات قالي يقول كنا نيغلا وانا تقرأت تنا تبرغا سيتا شيخة تيجي شيني قرأ يقول يقول كنا جيب من درسان يقول شيخة تيجي علم اللي جل تيجي إيه الرحمن الدنيا رتي رام النساء ففتو لابدا والقياغتي المرة رومني يقول رومو أتي يا خموخة قبرو جروسي روم جنة ولمن روبين وتعمين وبرين ويوجد خطول جيبي خطول جينيس أدون تنمبيشا فاتجر تيمان موري صلاة وفا ألا قلت بانات باتين ميرتين هايا رحمان جيشون أكال الرحيم رحيم جيشون آخرتي خان كافرتوني رحمة الرحولبا أكين نما كتاب نما جيسان قولي نكار مرتي رحمة نوغو دي خانب رحمني أچنجيو عذاب مقفا جيرچين مرد بكفرين رحيم يوا الرحمن قولين قويتا ونرى قرقودو دا نعمة قرقودو كان نقانا نيس أكا إسر من نافات نعمة قرقودان أكا قرآن نوخن نوفا أكا علمي نبرسي سوفا أكا أقلي نوخن نوفا صدركم صدر كان دين الرحيم نعمة تكا إيه ونربي نوخن هندنو قرقودو ما نسبة وانت كلالو تنجي أما يوك ينسيخن سر رابوك هركي قوانو متى لقابا هايا يوك تكون قوتون سر رابوك أميو واني دلقا أما الرحمن يكون أكاقنا قوتو قباتو الرحيمين كينسيخن سر راجابو الرحيمين وانت تكاجي ونربي نولاني نوخن هندنو أما إسلمنا أكا إسلمنا قباتوتي الحمد فارون ثابت لله فارو جاري خم فارو وقدت ربي أولاد ربي سنجاء ختي شرع لكم من الدين شرع لكم من الدين شرع دجيتنا كل غمال البيان
إبسا وهيت إبسا. واصطلاح الاصطلاحات مو تجويز الشيء، تجويز الشيء جعله حلالا وحراما، وحلاليسه في وحراميسه. الحلال ما أحله الله، والحرام ما حرمه الله. حلال على ربي، حرامه حرام ربي. شرع لكم غرائز نيقوله جاءت من الدين ما وصى به نوحا. لماذا بدأ بالنوح؟ ما النبي نوح نيقله؟ لأنه كان أول الرسل إلى أهل الأرض. قالوا رب جيتي جل كبيرات إدريس فانو، آدم فانو، شيس فانو، هم الأنبياء. أنبياء تيسان نرقب. والحديث أخرجه البخاري ويا قيامة ديما قبل المخية نبي نوح اتنكا لأنه أول الرسل. لم نتلك كلمات جانين يا نوح أتنقرت ما نحن فيه وأن نتيخي السجن روحا ألا تشعر أنت أول الرسل إلى الأرض جاري. إسمى اللي يعيش يقول كما كان نوح مكان اسمه عبد الغفور، عبد الغفار، عبد الغفور، عبد الغفار. مكان نبي نوح نوح، وإنما سمي بالنوح لنوحه إلى الله عز وجل. لأن نبي أولاني ويوات نوح جيتو ويواتا جيتو خالانا نودم بيسو جيتو لما ربيت عبد الغفار. يسمى اللي كما كان كيبي سبوني نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم يسبان وما وصينا به أمس وانسا مرة إسيلتي به وما سني ديبت به ميمتي سني ديبت وان إسا مرة نبي إبراهيم موسى دت إيسا دت مالي وني إسان التأجني أنا قيم الدين بأنا قيم الدين دين آغا ولا تتفرقوا فيه. دين كيسا قرقرين ببينا، دين كيسا قرقرين ببينا. فقولي جل وعلا واعتصموا بإذن الله جميعا إيه ولا تتفرقوا فيه. كبرى بدبوا قدته بدبوا انفاته على المشركين كافر توترت ما شيء ما وني تدعوهم تدعو وامتهم إسان وني أتي إسان وامتو جميسي إليه ما شيء سن الديبت ما يجون أي شيء كان وني نتوى مسان ما شيء تقوى الكثير الكثير تقوى بدون دربوت شيء أتي إسان وامتو جميسي. النبي صلى الله عليه وسلم قروان انتاني تيسان وام الله ربي يتبيني مرة إليه قرأ توحيدا نمفت لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. ربي كعزبيس حقا تلقوا ساتي نزل حقا جيتيس أكس ويا ديني كتلت كما توحيدا تميوني نمازل الدبياتي نمازل التني دبي تنجي مرتاب. لماذا خصص هؤلاء الأربعة على الخمسة؟ ما من بيوت شنن كان كيسا خصص تكافر أفرن نوح إبراهيم موسى عيسى هم أولو العزم. إسان كان وني كيسا خصص إسان تو أولو العزم. فاصبر كما صبر أولو العزم. أكي وري مرنو كفو أمستي أمس نبي الله نوين تقفى إبراهيم لما موسى صديق عيسى تأفر نبي محمد عليه الصلاة والسلام بيشان هم يؤدوا من واصبر كما صبر أولو العزم. أولو العزم ده لكاوم إنيس أولو العزم أكي إنسان أمسنتي أمسي جيني أمسي خيسة سيني يجو جل كمي نبي نوح عيسى دان كتن عيسى دان خبولا بمو إيسا دان خطي آسومو جيرو أصبر كما صبر ولازم يدامر إن تياسومو جراغ داريبا ويأتي إليه من ينيب آياني ويتوئي دار راسو جرت أنبيوني قنون دينو واني تيسا وامن تكتوهيني
أكمل شريعة والنبأ ولا تتفرقوا فيه توحيد بعد يقال جين أمنين هندراتي في شريعة أمة هندراتي في تينيا والنبدي إسان بيهن لا لنتانف صلاتوني بوجين لا لنتانف نومالي إسيلة